مساء الفل عليكم. دلوقتي بقى يا جماعه انا عايزكم في موضوع مهم جدا. دلوقتي انتوا زي ما انتوا عارفين ايه، الدولار رفع جامد جدا والدنيا ولعت، كل حاجه غليت والناس بقت كلها احوالها صعبه. يعني كلنا بص كله بقى مزنوق، يعني مختلف الطبقات كلها مزنوقه. فانا دلوقتي هقول لك بقى ايه تتعامل مع الازمه دي ازاي. بجد انا بتعامل مع الازمه دي كده، انا هقول لك انت تعمل ايه، خطوات تعملها وشوف الدنيا هتبقى عامله معاك ازاي. اول حاجه بتعملها شويه رز صياديه اللي هم دول الغامقين دول، تمام، اللي هم ايه، البصله بتحرقها سنه، تمام. اسمع التعليمات ايه للاخر. شويه سلطه خضراء، اهم حاجتين فيها بصل وجرجير. حط بقى الباقي زي ما انت عايز، تمام. المهم بصل وجرجير، تمام. طحينه، تمام. شويه بربون اللي هو ايه، الفراوله بتاع اسكندريه. وبص باكد عليك بتاع اسكندريه لان انا واحد بشتغل في السمك، تمام، بشتغل في السي فود. بربون اسكندريه ده يعني نمره واحد واثنين وثلاثه في كل محافظات مصر مع احترامي. واحد واثنين وثلاثه اسكندريه، بعد كده حط اللي انت عايز تحطه المحافظات. ده نمره واحد اللي هو الفراوله الاحمر، تمام. وكوبايه بيبسي. اسمع معايا للاخر. هتقولي طب انا بحب بقى 7 اشرب 7 مع السمك. هقول لك انا اسف، اقفل الفيديو روح شوف حد تاني من انصار ايه بقى ال7 والليمون والكلام اللي مع السمك ده. احنا كده مش ايه، مش هنتفق مع بعض، مش دماغنا مش راكبه مع بعض. بنعمل ايه بقى؟ بنبتدي واحده واحده كده. طحينه، تمام. طب خد بالك برضو من النقطه الثانيه قبل ما نبتدي. انا بقول لك ليه طحينه، تمام. هقول لك ليه. احنا دلوقتي الدولار بيلعب كام؟ ما بين، بص ركز معايا وانا بعمل ايه، بعمل ايه الميكس ده، الميكس، تمام. شويه سلطه خضراء وبصل. الدولار دلوقتي بيلعب ايه، ما بين 22 و 24 جنيه، تمام. فطالما انت تحت ال 25 جنيه يبقى بتشتغل بالطحينه، تمام. طب كسرنا 25، لا هنا بقى نبتدي نصعد. يخش بقى ايه بقى معانا حاجتين في التصعيد: البابا غنوج اللي مليان توم، والبتنجان اللي بالخل والثوم اللي مقلي معاه الفلفل الاخضر الحامي اللي عليه ملح. دول بتحتاج امتى بقى تنزل بالكارتين دول؟ اول ما يكسر 25. طب احنا تحت ال 25 مش محتاجين نصعد، لان التصعيد ده خلي بالك بيروح في مين؟ بيروح في القولون. يعني القولون ايه؟ بيبقى كبش فدا لمعركه هو مش طرف فيها، ومش القولون اللي على الدولار، مش القولون اللي عامل لك اكتئاب ومشاكل، مش هو اللي ضغطك. فاحنا عشان نضحي بالقولون لازم نكون كسرنا 25. غير كده هي حرب، وحرب طويله وعايزه نفس. تحتفظ بكروتك معاك. بتعمل كده، تبتدي بقى تمكس. هتنسى بقى ايه، الدولار، تنسى الاسعار. تعالى بقى معلش بص بقى البربون ده، تمام. بص الفراوله. تعالى الصغيره بقى دي، الصغيره دي بقى هي بقى اللي هتنسيك الجنيه مش الدولار. بص اهي كده كده، امسك كده. بص كده على بعضها. بص شيل نص الساعه. بص تعالى انت. طب بص بقى، عشان الاستاذه ايه امينه شلبايه، بربونه اهي. الاتيكيت انك ايه، تروح كسر الراس كده، ده اتيكيت عشان الراس مش ايه، اول حاجه بتخلعها الراس تروح عاملها كده. راس البربون بتتاكل عشان ايه، ما نزعلش من بعض. تبتدي بقى ايه بقى، بص بقى الميكس ده اللي جاي ده لازم يا جماعه ايه، نتحرك كلنا مع بعض. خد بقى كده، ده ايه اهو، على السلطه، على الطحينه، وقلب. يبقى بربون ايه، ده ميكس السعاده. الجمال ده هو ده اللي هينسيك كل حاجه يا جماعه. هو ده والله، ده الحلقه اهو كده. السمك بناكله بايدينا،